مسيك، حطها بايدك بالصندوق مشان ما يقولوا عم ندحوش الاوراق دحوشه. شطب اسمك. شطب اسمك لشوف مشان ما تنتخب مرة ثانية يقولوا في تزوير. شو عم تعمل؟ عم شطب اسمي. ليش وين ورقتك؟ حطيتها بالصندوق. رجع رجع لشوف، رجع. أني ورقتك؟ ها شحة. وشلون بتحطها بالصندوق قبل ما اشوفها انا؟ شو بدك تشوف؟ مشان اشوف كتبت حرية ضميرك ولا لا؟ مو ببالي الانتخابات سرية. ايه ولساتها سرية. هلا انت لما فتت لجوا على الغرفة السرية حدا لحقك شيء؟ لا. ها؟ معناته كتبت على كيفك. مزبوط. وعلى شو الاعتراض؟ إيه وين السرية إذا بدك تقرا شو كتبت؟ هلا لما بده يخلص الانتخاب مو بدنا نفتح الصندوق ونقرا شو مكتوب بالوراق؟ بلا. اصبح شو فرقت ان قرينا الورقة هلا ولا بعدين؟ ثم ان اصول الانتخابات ان الواحد يكتب على كيفه ونحن بنقرا على كيفنا. سيب له سيب، روح غيرها واكتب حرية ضميرك. تحرك تحرك. شو عم تكتب؟ شو عم تكتب حبيبي؟ حرية ضميرك. عشت. الحوت سجلت؟ سجلت. الحوت سجلت؟ سجلت. الحوت سجلت؟ سجلت. شفنا النتيجة. مبروك حوت، 10 حوت ضد 3. مبروك حوت، مبروك مبروك معلم. على شو المبروك؟ على هالنجاح المبهدل؟ لك شو بدك احسن من هيك نسبة؟ 75%. وليش ما يكون 100%؟ إيه ما في ورقة مرقت الا اسمي عليها. طول بالك معلم. لك أنا قصدا برمجة النجاح على أساس 75% مشان الديمقراطية، لأنه ما سبق حدا نجح بالمية مية. أنا بسبق طالما جماهير القاووش بدها يعني عيدوا الانتخابات.